يخرج كي طاسه عمري كبيرة شوية. شوفوا الطاسة. ها هي القميله من تحتها. ما نعرفش جميلة الطاسة. واش نقول لك، هذوك يطيبوا فيها خاطر دوك انا كي ندير فهمها الشيرات، انا بنتي ما تفهمش. شو هي؟ اللي يطيبوا فيها الشوربة كيما نبغى يطيب الروز. هات نديرو الشريبه بالحليب بالزينه خفيفة. ها انا نجيب البوكس هذا شته ان شاء الله. هاتي. شتي واه ما في عقلتي كاع تبدلت اليوم وليدي. ça va pas شويه، ça va ça va وشوية ça va pas، كلشي غاية وليتي normal. حطي هذيك، ردي هذيك تما. والله العظيم. هاكي، وين نجيبها؟ هنا؟ الدوا ديري فيها شوية ماء، هاتي شوية فيها ماء. من نجيب الماء؟ قولي والله بنجيبي الماء. واه منا ولا منا؟ منا.